السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل آيس كاب أو طاقية بناتي نسائي مع شرح غرزة جديدة طلبتوها مني كتير. أتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. الايس كاب او الطاقية اللي هنشغلها مع بعض النهاردة فكرتها سهلة جدا وبسيطة لكن مميزة وجميلة في نفس الوقت، وكتير من البنات طلبوا يعرفوا الغرزة الجديدة اللي هنشرحها فيها النهاردة. غرزتنا النهاردة اللي هنستخدمها الغرزة الام للطاقية هي غرزة العمود بلفة، لكن في الاطار الاخير بنبتدي نشتغل بغرزة الحشو او غرزة النصف عمود، لكن في الحلقة الثالثة من الغرزة. وطبعا كتير ما يعرفوش ايه هي الحلقة الثالثة، هنشوف مع بعض ان شاء الله دلوقتي. بنبتدي نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة بنقول عليها ان احنا نبتدي نستخدم خيط صوف متوسط السمك، ده سمك الخيط، مع ابرة رقم 3.5 ملم. عندي دي 3.75 لكن ما يعادل 3.5 ملم من الابرة السيليكون او الابرة الالومنيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اسيب مسافة من الخيط واجي على 2 من الاصابع اكون دائرة سحرية، بلف الخيط بالشكل ده وارجع للخلف واجي تاني للامام، اجيب الخيط عكس بعضه بشكل حرف الاكس وارجع تاني للخلف. هلف في ايدي الناحية التانية، بدخل تحت الحلقة الاولى اللي اتكونت عندي واسحب من تحتها الحلقة التانية، بلف في ايدي واحدة واحدة بخرج الخيط من على ايديا واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية الغير متصل بالشلة بقفل بيه الدائرة السحرية في النهاية، عشان كده لازم تحافظي عليه كويس جدا. اما طرف الخيط المتصل بالبقرة هبتدي ارفعه على ايدي عشان ابتدي اشتغل. ما اقدرش اشتغل داخل الدائره السحريه قبل ما اقفلها. ازاي بقفلها؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بسم الله الرحمن الرحيم، بلف الخيط واخرج منها بالشكل ده، بكون ارتفعت سلسله. السلسله دي لو انا بعتبر سلاسل البدايه عندي هي اول غرزه فبتكون جزء من ارتفاعي للغرزه الاولى. اما لو انا مش بعتبر ان سلاسل الارتفاع عندي من الغرزه او من عدد الغرز فبعتبرها مجرد سلسله ارتفاع. وهنا هنشتغل ان هي مجرد سلسله ارتفاع مش من عدد الغرز، وهشتغل عليها كمان سلسله، وهنعتبر السلسلتين دول يا بنات مجرد سلاسل ارتفاع فقط لا غير. داخل الدائرة السحرية هبتدي اكون 16 غرزة عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين. هدخل داخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم وبكرر لغاية ما يكون معايا 16 غرزة عمود بلفة. كده 2 وبكمل لغاية ما يكون معايا 16 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين هنشتغل العمود رقم 16 ونبتدي نعد مع بعض ايه العدد اللي معانا. طبعا ماليش علاقة بالسلسلتين، انا ببتدي اعد من اول عمود. عندي بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 اصبح معايا 16 غرزة عمود بلفة. هبتدي خلاص بقى اقفل الدائرة، بمسك خيط البداية بشده لغاية ما بقفل ايه مركز الدائرة او سنتر الدائرة زي ما احنا شايفين. فاول غرزة اشتغلتها بسيب بقى، انا عندي هنا دول السلسلتين ماليش علاقة بيهم. اول غرزة اشتغلتها بنزل تحت حرف الفي كامل، بدخل ومعايا كمان الحلقة الخيط البداية، اسحب الخيط واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي بيكون عندي فيه تزايد على كل الغرز، انكريز على كل الغرز، معنى اني بشتغل فوق كل غرزة غرزتين، يعني بضاعف العدد. بدل ما انا معايا 16 ال16 هضيف عليهم كمان 16. هرتفع سلسلتين وزي ما اتفقنا مع بعض يا بنات شغلي كله لغاية ما اوصل للنهاية او لغاية ما نوصل الغرزة الجديدة بتاعتنا هيكون ارتفاعي في البداية سلسلتين وبعتبرهم مجرد سلاسل ارتفاع، وببتدي اشتغل في نفس الفراغ مرة كمان اللي هي عدد الغرزتين بتوعي. بدخل في اول غرزة اللي انا قفلت فيها اشتغل 2 عمود، 1 كمان مرة 2، وبكرر فوق كل غرزة انكريز تزايد، يعني بشتغل مرتين، 1 كمان مرة 2، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. غرزتين فوق كل غرزة تقابلني. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بروح لأول غرزة اشتغلناها اهي، بعد سلسلتين ارتفاع ماليش علاقة بيهم، بروح لأول غرزة تحت حرف الفي الضلعين وبخلي معايا خيط البداية لو لسه موجود معايا، ابتدي اسحب بغرزة منزلقة.
طيب في بنات كتير بيسألوني ليه يا رندا دايما بتحبي او في بعض الاشغال بتحبي ترتفعي سلسلتين الارتفاع وما بتعتبرهمش من العدد؟ يعني في بنات كتير بيقولوا لي طب امتى نعتبرهم من العدد السلاسل الارتفاع وامتى ما اعتبرهمش من العدد؟ لو انت حابه، على فكره دي حاجه ترجع لك انت، ملهاش قاعده معينه او قاعده ثابته، مفيش قاعده محدده يعني. لو انت حابه اول غرزه عندك تكون هي السلاسل، لو انا بشتغل غرزه عمود بلفه برتفع 3 سلاسل وبعتبرهم اول عمود بلفه وما بشتغلش في الفراغ مره كمان، الفراغ الاول. لو انا مش حابه ان هم يكونوا عندي العمود الاول وعايزه اعتبرهم مجرد سلاسل ارتفاع، فبرتفع سلسلتين وبشتغل في نفس الفراغ الاول غرزه اللي هي طبعا العمود بلفه بشكل طبيعي جدا. بدل ما بتكون سلاسل ارتفاع فانا بتكون عندي اول غرزه عمود بلفه بشكل طبيعي، يعني اشتغلته بشكل طبيعي زي كل الغرز مش مجرد سلاسل. طيب ايه الحكمه من اني بحب دايما او في بعض الاشغال اللي بتسمح لي ان انا اشتغل سلسلتين اللي هم بيكونوا بعتبرهم مجرد ارتفاع؟ الحكمة اني انا بحب دايما يكون اول عمود عندي مش سلاسل ارتفاع، بحبه يكون عمود بشكل طبيعي طبعا، الشكل اللي احنا بنشتغله بيه. تاني حاجة ان زي ما احنا شايفين انا مكان الاغلاق عندي او مكان القفل ومكان الابتداء للسطر الجديد مش واضح فيه فراغات، ان السلسلتين بيملوا المكان اللي دايما بيكون عندي فيه فراغ. وانا لما باجي اشتغل، تالت حاجة، لما باجي اشتغل غرزة منزلقة واقفل السطر بتاعي في تالت سلسلة ارتفاع، لو انا شغلة العمود الاول مجرد سلاسل هتبصوا تلاقوا ان الشكل عندي فيه فراغ ومشدود كده، مش بشكل لطيف، وده انا ما بحبهوش. لكن في بعض الاشغال بكون مضطرة ان انا اشتغل العمود الاول سلاسل لان الباترون هو اللي بيكون قايل كده. لكن لو متاح عندي او انا اللي بشتغل بحريتي، بحب دايما يا بنات ان انا ارتفع سلسلتين السلاسل مجرد سلاسل ارتفاع وابتدي اشتغل الغرزة الاولى بشكل طبيعي. علشان البنات اللي كتير بتسأل السؤال ده، عادي، دي هي حاجة يعني خاصة بيكي، حرة انت تشتغليها سواء تعتبريها سلاسل ارتفاع او ما تعتبريها سلاسل ارتفاع. سلسلتين ارتفاع، وزي ما قلنا هما سلسلتين ارتفاع فقط لا غير، في نفس الفراغ الاول ببتدي اشتغل تاني لاني ما بعتبرش ان انا اشتغلت حاجة اصلا. طيب السطر اللي جاي دوت لسه مستمرين في التزايد، انا محتاجه ان انا اوصل للقرص طبعا لغايه ما اوصل لقطر الدائره الخاص بمقاس السيدات وهو 17.5 سنتي. هخليها النهارده 18.5 سنتي، هو صحيح 18.5 سنتي مقاس القطر الخاص بطاقيه الرجال، لكن انا حابه ان الايس كاب او الطاقيه تكون واسعه شويه او الدائره بتاعتها تكون كبيره شويه، حباها تكون ايس كاب او طاقية متدلية. فهنزود ايه قرص الدائرة السنتي دوت، هنخليها لغاية ما نوصل 18.5 سنتي. هبتدي اشتغل التزايد في السطر ده ازاي؟ احنا طبعا بنشتغل بقاعدة التزايد في الدائرة ان اول سطر بيكون عندي عدد محدد، السطر التاني ببتدي اشتغل تزايد على كل الغرز بيزيد معايا نفس العدد اللي ابتديت بيه. على فكرة يا بنات دي قاعدة خاصة انك العدد اللي بتبتدي بيه هو اللي بيزيد معاكي في كل سطر. السطر رقم 3 بيكون التزايد عندي في الغرزة رقم 2، يعني بشتغل عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين. السطر اللي بعده بيكون التزايد عندي في اخر غرزة تزايد اشتغلتها في السطر اللي قبله، يعني انا اشتغلت هنا في الغرزة دي مثلا هشتغل في الغرزة رقم 2، اللي بعده هتكون في رقم 3، اللي بعده هيكون في رقم 4 و5 و6 وهكذا، انك دايما بتبعدي رقم عن الرقم اللي انت عملتي فيه التزايد في السطر اللي قبل. بشتغل عمود في اول فراغ، الفراغ رقم 2 انكريز تزايد يعني بشتغل فيه مرتين، 1 2 وبكرر عمود عمودين عمود عمودين وهكذا حتى نهاية السطر. 1 انكريز، 1 كمان مرة، 2 وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده خلاص نهاية السطر. في معلومة مهمة جدا بالنسبة طبعا لطريقة التزايد في الدائرة، دايما اخر غرزة عندك علشان تعرفي ان العدد معاكي صحيح، طالما انت بتشتغلي بقاعدة التزايد في الدائرة لازم اخر غرزة تكون فيها عدد زوجي من الغرز، فيها غرزتين. طيب نبتدي نقيس بقى القرص او قطر الدائرة ونعرف يعني ايه قطر الدائرة. قطر الدائرة يعني المسافة اللي هي طبعا بتمري من اول الدائرة وتمري من خلال منتصف الدائرة لغاية ما توصلي للقطر التاني، يعني المسافة من هنا لهنا ولازم نمر من خلال منتصف الدائرة، ده اسمه قطر الدائرة. هبتدي اقيس، طبعا بقيس من عند الجزء الابيض مش بقيس من عند الزيرو، بضيف الجزء الابيض عندي هنا كده، دي كده عندي 8 سنتي، لا لسه محتاجين بقى نوصل لغاية ما نوصل ل 18.5 سنتي اهو زي ما احنا شايفين. كل سطر بنشتغله بيزيد معايا حوالي
2 سنتي، لان بيكون عندي سنتي ارتفاع من هنا وسنتي ارتفاع من هنا، فبيزيد معايا 2 سنتي. هبتدي اسيب سلسلتين ارتفاع واروح لاول غرزة اشتغلتها، وكالمعتاد برتفع سلسلتين وهم مجرد سلاسل ارتفاع، وابتدي اشتغل التزايد بتاعي. التزايد في السطر دوت تعالوا بقى نشوف مع بعض. انا تحت عندي التزايد كام في الغرزة رقم كام؟ في السطر رقم 2 كان في كل الغرز. السطر رقم 3 كان في الغرزة رقم 2. كده هنا عندي غرزة واحدة وهنا غرزتين. لما هاجي اشتغل غرزة غرزة، اخر غرزة في التزايد هتلاقوها رقم 3 اهي، شايفين المكان اللي اشتغلت فيه مرتين؟ اخر واحدة فيهم، يعني اول واحدة بتعتبر غرزة عادية، اخر واحدة فيهم هي اللي ببتدي اشتغل فيها التزايد فوق. اذا انا عندي قبلها كام؟ 1 1 2 وهكذا. فوق بردك هنشوف الغرزة الاخيرة هتكون رقم كام وهشتغل فيها التزايد. هبتدي اشتغل عمود، واللي بعدها كمان عمود، اللي بعدها بقى هتكون اخر واحدة في التزايد بشتغل فوقيها انكريس تزايد، يعني بشغل فوقيها مرتين، 1 2، وبكرر كده عمود عمود عمودين عمود عمود عمودين عمود عمود عمودين وهكذا لغاية ما بوصل لنهاية السطر. طيب تعالوا نشوف السطر اللي جاي. لما هبتدي اشتغل هشتغل فين؟ انا عندي هنا هشتغل عمود هشتغل عمود هشتغل عمود، ده اول واحد من التزايد اللي تحت. اخر واحد من التزايد هو اللي هيكون فيه التزايد عندي. معنى كده ان اشتغل 1 2 3 بشكل طبيعي بدون تزايد، ورقم 4 هو اللي هيكون فيه التزايد. اعتقد الفكرة كده وضحت. وبعد كده هنبقى عارفين ان احنا في السطر اللي جاي في الغرزة اللي بعدها بنشتغل التزايد اللي هيكون رقم 5 6 7 8 لغاية ما اوصل للحجم اللي انا محتاجاه من قرص الدائرة. هكمل السطر دوت وهكمل لغاية ما اوصل ل 18.5 سنتي وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده، بكون وصلت زي ما احنا شايفين. بصوا المقاس عندي وصل 18 الا حاجة بسيطة، يعني انا عشان بس جايبة الجزء الابيض قوي كده، لكن انا لو جبته بالمظبوط كده هيكون عندي 18 سنتي. طيب دلوقتي انا كنت محتاجة 18.5، تمام. بس مش هقدر ازود اي حاجة تاني، لان انا لو زودت سطر كمان بيزيد عندي سنتي في اليمين وسنتي في اليسار. يعني هوصل يعني عندي دلوقتي 18 هوصل ل20 سنتي، وده طبعا انا مش محتاجاه خالص، ومش هينفع ان انا اشتغل على المقاس 20 سنتي. فهوقف التزايد على كده يا بنات. طيب في بنات مثلا لو عايز توصلي للمقاس 17.5، خلاص هو بردك نفس السطر اللي احنا واقفين عنده، هو مقارب لل17.5 زي ما احنا شايفين، هو بينه وبين ال18 حاجات بسيطة جدا. فبردك هتوقفي التزايد لغاية السطر ده. زي ما احنا شايفين، اذا ما وصلتيش للسنتيمتر اللي انت محتاجاه بالظبط، فاضلك نص سنتي، فاضلك سنتي كامل، مش هيحصل اي حاجة، مفيش اي مشكلة. ما ينفعش تعملي تزايد تاني. في بنات هتقولك لا اعملي سطر كمان تزايد، لا ما ينفعش نعمل سطر تزايد، لان سطر التزايد عندي بصوا عندي اهو العمود بيكون ارتفاعه سنتيمتر كامل، فانا هيكون عندي سنتي من هنا وسنتي من هنا، هيديك 2 سنتي زياده توصلي للمقاس 20 سنتي. فانا مش هينفع ان انا اعمل تزايد تاني. في المرحله اللي جايه هبتدي اوقف خلاص التزايد، وابتدي اشتغل على كل عمود يقابلني. بروح لاول غرزه اشتغلناها وبقفل بغرزه منزلقه، وابتدي ارتفع سلسلتين، وفوق كل عمود واحد بس بشتغل عمود واحد بس، يعني مفيش تزايد عندي تاني خلاص لغاية ما بوصل الى نهاية الايس كاب او نهاية الطول اللي انا ببتدي اشتغله. كل غرزة فوقيها غرزة واحدة بس لغاية ما اوصل للنهاية. طيب هبتدي اشتغل عمود على كل عمود، وفي النهاية طبعا بنقفل بمنزلقة، وابتدي ارتفع 3 سلسلتين عفوا، وبعد كده ابتدي اشتغل سطر جديد من العمود بلفة. طيب انا ببتدي اشتغل بالشكل دوت. لما باجي بقى ابتدي اقيس ان انا، طب انتي قسمتي ليه الايس كاب بالشكل ده؟ علشان لما ابتدي اقيس من هنا لطول الطاقية لازم اقسمها بالشكل ده. بنقسم بنقيس ازاي يا بنات؟ احنا طبعا في الاول كنا بنقيس قطر الدائرة، فلازم تكون الدائرة مفروضة قدامي، لكن لما باجي اقيس طول الايس كاب بقيسه من الشكل ده. يعني كده معايا حوالي 8 سنتي، وانا محتاجة علشان خاطر اوصل للمقاس الحريمي للايس كاب يكون معايا 27 سنتي، ده طول الطاقية او الايس كاب. لو انتي حابة ان هي تكون متدلية او مترهلة اكتر هتشتغلي لغاية 30 او 33 سنتي. يعني محتاجين على ال 8 سنتي دول يكون معايا كمان 19 سنتي، هنشيل منهم 4 سنتي هيكونوا في الاطار الاخير لغرزتنا الجديدة، وبقية الغرز السطور عفوا هتكون اللي هي طبعا هيكونوا حوالي 16 سنتي. هنشوفها دلوقتي. هنبتدي طبعا لما كنت بشتغل القطر كان بيكون عندي سنتي على اليمين وسنتي على اليسار، لان كان القطر مفرود. لكن دلوقتي لما هبتدي اشتغل هشتغل 1 2 3 4 5 6 ادوني حوالي 8 سنتي
بعد كده طبعا لما باجي اشتغل كل سطر بيديني سنتي واحد بس. محتاجين ان احنا نشتغل علشان اخصم طبعا ال4 سنتي من 19، 1 2 3 4 5 6. هشتغل حوالي 16 سطر او 16 سنتي وارجع لكم تاني. هنشوف طبعا مع بعض. هنبتدي نعمل تناقص في المرحلة اللي جاية. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين اشتغلت مع نفسي 15 سطر، وفي السطر اللي جاي هبتدي اعمل تناقص. ليه بعمل التناقص؟ علشان خاطر مع الغسيل، مع الاستخدام، مع الارتداء، كمان مع الجبين، الجزء الاخير اللي بيتلف حوالين الجبين عندي بالشكل ده هيكون واسع شوية، فمحتاجة ان انا اعمل تناقص شوية عشان خاطر ايه؟ اتلاشى اي ترهل يحصل مع الاستخدام، وفي نفس الوقت برضك يكون المقاس معايا مظبوط. هبتدي اعمل التناقص بتاعي. بشوف طبعا احنا لما كنا كمان بنعمل قطر الدائرة كنا بنشتغل على المقاس الرجالي. لو انت حابة، وهرجع اقرر انك تشتغلي على المقاس الحريمي، انا عملتها كده لاني محتاجة ان هي تكون مترهلة، لكن انت لو انت حابة تشتغلي على المقاس الحريمي هتبتدي انك تشتغلي على السطر اللي هو كان عندي التزايد فيه، هيكون اخر سطر عندك التزايد فيه رقم في الغرزة رقم 4. وبعد كده بتبتدي تشتغلي غرزة على كل غرزة لغاية ما توصلي لعدد السطور اللي احنا اشتغلناه. وبعد كده بردك لو مش حابة تعملي تناقص وتمشي على نفس المقاس اللي احنا اشتغلناه مفيش اي مشكلة. لو هتعملي تناقص بشوف اخر سطر اشتغلت فيه تزايد عندي الغرزة كانت رقم كام. يعني احنا مثلا كنا اخر سطر اشتغلناه فيه تزايد كان في الغرزة رقم 5 عشان اوصل لقطر الدائرة طبعا المناسب. انتي هتشوفي طبعا اخر غرزة عندك في التزايد كانت هتبقى كام، وبتبتدي تعملي التناقص على الاساس اني ببتدي بعد كده. انا عندي التزايد كان في الغرزة رقم 5. ببتدي بعد كده اشتغل 4 غرز، وبعد كده في الغرزة رقم 5 ورقم 6 ببتدي اعمل فيهم تناقص وبيكونوا غرزة واحدة بس عندي من فوق. وبكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر، ان انا بفضل اشتغل 4 غرز، بعد كده تناقص، 4 غرز تناقص، 4 غرز تناقص، لغاية ما بوصل لنهاية السطر. عدد الغرز اللي بيقل معايا هو عدد الغرز اللي انا ابتديت بيه الشغل بتاعي. طيب يا رندا، لو انا حابة اعمل تناقص تاني هعمل تناقص ازاي؟ بشتغل عدد الغرز اللي اشتغلها، اشتغل غرزة 2 3، وبعد كده في رقم 4 و5 ببتدي اعمل تناقص وارجع اشتغل 3، وبعد كده تناقص 3 تناقص 3 تناقص لغاية طبعا ما بوصل لنهاية السطر. ولو مش حابة تشغلي تناقص خالص فمفيش اي مشكلة، بنشتغل بشكل طبيعي زي ما احنا شفنا. هبتدي ارتفاع سلسلتين. طيب نشوف بقى اخر سطر كنت بعمل فيه تزايد كان عندي في الغرزة رقم 5. دايما تشوفي اخر سطر كنت بتعملي فيه التزايد تشوفي الغرزة اللي فيها التزايد كانت الغرزة رقم كام. عندي هنا كان في الغرزة رقم 5، اذا انا محتاجة ان انا اشتغل 4 غرز بدون تناقص، وبعد كده اعمل ديكريس، اعمل تناقص، يعني بشتغل الغرزة رقم 5 و6 مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اول غرزة عندي هنا بعد ما ارتفعت سلسلتين كده 1 2 3 4 كده اشتغلنا 4 بدون تناقص. هنا هنعمل ديكريس، هنعمل تناقص على الغرزتين اللي جايين رقم 5، وهي طبعا اللي كانت عندي فيها التزايد. وما ننساش ان لما بشتغل تزايد في رقم 5 بشتغل 2، اذا بيكون عندي 1 2 يعني 5 و6 مع بعض. هيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة، بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بس واخلي الحلقة الاخيرة. هلف الخيط مرة كمان وادخل في رقم 6، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. كده معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة مع بعض. اذا انا عندي الشكل هو مش واضح فيه اي حاجة، لكن العدد قل معايا غرزة. تمام يا بنات؟ هبتدي اكرر بقى لغاية نهاية السطر بنفس الطريقة. 1 2 3 4 كده وصلنا للعدد اللي احنا بنشتغله بدون تناقص لغاية ما وصلت للغرزة رقم 5 اللي كان فيها اخر مرة تزايد. هبتدي الف الخيط، ادخل رقم 5، هسحب الخيط وهخرج، والف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. كمان الف الخيط وادخل عفوا، ادخل كمان الغرزة رقم 6، اسحب الخيط واخرج، والف الخيط واخرج من حلقتين. معانا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم. معنى اني باخد 5 و6 مع بعض بيكونوا معايا غرزة واحدة من فوق. وبكرر بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر. هكمله وارجع نشتغل مع بعض غرزتنا النهاردة الجديدة. اتمنى طبعا ان هي تنول اعجابكم.
رجعت لكم تاني بكده. خلاص نكون خلصنا سطر التناقص. لو حابين تزودوا طول الطاقية اكتر من كده في امكانك تزودي سطر 2 3 4. اقصى من 4 ما ينفعش. اقصى حد عندنا ممكن نزود ليه الطول هو 4 سطور كمان، يعني بعد العدد اللي احنا اشتغلناه ده يا بنات. لكن بعد كده مش هيكون شكلها لطيف. اقصى حاجة ممكن تزوديها، زودي كمان 4 سطور عشان تكون متدلية اكتر. طيب السطر اللي جاي بيكون بداية عدد السطور اللي هشتغلها. هنشتغل طبعا مجموعة من السطور بغرزة كامل ستيتش او غرزة الجمل زي ما احنا المصريين بنسميها. ان هي طبعا بنشتغلها بغرزة النصف عمود او بغرزة الحشو، ايهم تفضلين زي ما انت حابة. ممكن تشتغليها بالحشو او بغرزة النصف عمود. تعالوا نشتغلها بغرزة الحشو، نرتفع سلسلة. ولو هشتغلها بغرزة النصف عمود برضك برتفع سلسلة وبعتبرها مجرد سلسلة ارتفاع، وبدخل في نفس الفراغ اشتغل غرزتي. يعني لو هشتغلها غرزة نصف عمود بيكون عندي على الإبرة حلقة. بعد ما ارتفعت السلسلة بلف الخيط بيكون معايا حلقتين، بدخل فراغي هسحب الخيط وهخرج معايا 3 حلقات على الإبرة، بلف الخيط واخرج منهم التلاتة. 1 2 3. لكن انا حابة نشتغلها بغرزة الحشو زي ما انتوا عاوزين. تحبوا تشتغلوها بالحشو نصف عمود مفيش مشكلة. طيب لو هشتغلها بغرزة الحشو بشتغلها ازاي؟ وده سطر التأسيس لغرزتنا يا بنات، مش هي دي الغرزة. برتفع سلسلة وبشغل في نفس الفراغ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بشغل غرزة حشو أو غرزة ساقطة، لأن غرزة الحشو بتكون اسمها الغرزة الساقطة. بنات كتير مش تعرف المعلومة دي. بدخل أسحب الخيط وأخرج معايا على الإبرة حلقتين، بلف الخيط وأخرج منهم زي ما احنا شايفين. فأيهما تفضلين تشتغلي بحشو أو نصف عمود زي ما انت عاوزة، الاتنين هيدوكي نتيجة ايه واحدة ومش هيكون فيهم اختلاف كتير. هبتدي ادخل فوق كل غرزة بتقابلني اشغل غرزة حشو واحدة لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند او نهاية السطر. غرزة حشو واحدة لغاية نهاية الدوران، وارجع لكم تاني نكمل غرزتنا الجديدة مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي اخر غرزة عندي في السطر ببتدي اغير للون جديد. تركيبة الالوان طبعا تقدري تغيريها زي ما انت حابة. بتستخدمي لون اساسي للايس كاب واتنين لون مختلفين تعملي بيهم الاطار الاخير للايس كاب. بيكون عندي على الابره حلقه، بدخل فراغي اسحب الخيط وهخرج معايا كده حلقتين. مش هشتغل باللون ده خلاص، هبتدي اجيب لون جديد وابتدي اشتغل بيه. هسيب مسافه من الخيط والف الخيط حلقه على الهواء وادخل اقفلها عقده بدايه. هسحب لون جديد من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الابره وبظبط طول الغرز، وبسحب معايا طرفين الخيط لغايه ما يكون عندي في ظهر الغرزه الجديده. اول غرزه حشو اشتغلتها بدخل تحت فوقيها كده تحت حرف الفي، واخلي معايا اطراف الخيوط، اسحب الخيط واخرج بالشكل ده زي ما احنا شايفين معايا كده على الابره حلقتين. بسحب الحلقه دي من الحلقه دي بغرزه منزلقه زي ما احنا شايفين. هسيب اللون اللي احنا بنشتغل بيه الاساسي لاني محتاجه تاني ان انا اسحبه بعد ما اخلص السطرين اللي هنشتغلهم دول. هبتدي ارتفع سلسله وهبتدي اشتغل بقى بنفس الطريقه اللي احنا هنشتغل بيها غرزتنا النهارده. طيب عاوزه اوريكم حاجه، بس هسحب الخيط دوت عشان تكون واضحه بالنسبه لنا. عندي دلوقتي الغرزة اللي بشتغل عليها اهي حرف الفي، صح كده. عندي الفراغ اللي بشتغل تحته اهو. لكل غرزة فيها فراغ صغير. بيكون عندي على الإبرة ضلعين، حلقة أمامية وحلقة خلفية، الفرونت لوب والباك لوب. أنا ولا عايزة أشتغل على الأمامية ولا الخلفية، أنا عايزة الحلقة التالتة. فين بقى الحلقة التالتة اللي كتير من البنات ما يعرفوهاش؟ يمكن في بنات كتير تعرفوها لكن أغلب البنات ما يعرفوش إيه هي الحلقة التالتة. الحلقة التالتة إني لما بدور طبعا حرف الفي للغرزة بتاعي أهو بميل الشغل كده عندي حلقة تالتة اهي. شايفين المطب ده اهو يا بنات؟ هحاول اسحبه. ده المطب اللي خلف الغرزة بتاعتي، هو طبعا بيكون مش واضح قوي لكن هو عندي حلقة تالتة في الخلف اهي. دي لما باجي اشتغل فيها بصوا، انا لما في الحلقة التالتة هنا اهو دخلت، انا عندي الضلعين قدام زي ما هو، وانا عندي هنا دي الحلقة التالتة. تمام، اذا هي دي الحلقة اللي انا بدخل اشتغل فيها زي ما احنا شايفين. هتلاقيها اهي، بصوا المطب ده او الحلقة التالتة دي اللي في الخلف هي دي اللي بشتغل فيها. هتلاقوها مباشرة خلف الحلقة الخلفية. يعني هنا عندي بصوا الفرونت لوب الامامية، الباك لوب الخلفية. لو انا خرجت من الخلفية هبص الاقي الحلقة التالتة اهي. دي شايفينها؟ اتمنى تكون واضحة بالنسبة لنا بنات اهي. انا شايفاها كويس جدا من ورا الكاميرا ومن قدام الكاميرا. هي دي الحلقة التالتة اهي يا بنات، هتلاقوها مباشرة خلف الحلقة الخلفية. ده المكان اللي ببتدي اشغل فيه غرزتي زي ما احنا هنشوف دلوقتي.
وزي ما قلنا مع بعض تشغليها بغرزة حشو، تشغليها بغرزة نصف عمود، ده زي ما انت حابة. ده كل التغيير اللي بيحصل اني انا بس ايه بيكون عندي ارتفاع الغرزة نفسه اكتر. طيب اول فراغ بالنسبة لي اهو، الغرزة الاولى دي عندي المطب اللي فيه ورا اهو بتاعها، او الحلقة التالتة بتاعتها. طبعا هو هتحسوا طبعا ان هو في كل مرة بتكون ضيقة شوية، مفيش اي مشكلة. شديها كده شوية وابتدي تدخلي تشتغلي جواها. انا بحاول ارفعها بس شوية. هي اول غرزة بالنسبة لنا طبعا هتكون صعبة جدا. نسحبها كويس. وابتدي ادخل اشتغل فيها. انا عايزة اول غرزة، لا هي اول غرزة بالنسبة لي يا بنات اهي الحلقة دي. ابتدي ادخل من تحت الحلقة التالتة اللي في الخلف. هي صعبة شوية بس ايه مفيش مشكلة، وما يعني نستحملها شوية. اهي زي ما احنا شايفين كده. هسحب الخيط وهخرج من تحت الحلقتين زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ارجع تاني معايا على الابرة حلقة، هحط معايا كمان خيط البداية. ودي بصوا حرف الفي اهو ماليش علاقة بيه. بسحب بقى الحلقة التالتة بالشكل ده. حطي معاكي حرف ايه الخيط معانا، وبدخل في الحلقة التالتة من الغرزة وبسحب الخيط وبخرج معايا على الابرة حلقتين. هلف الخيط واخرج منه زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. احنا اول غرزة اشتغلناها تقريبا منزلقة، انا مش محتاجاها منزلقة لا. بدخل في الحلقة التالتة اللي في الخلف، وطبعا هخلي معايا خيط البداية. اسحب الخيط واخرج من تحتها معايا حلقتين، الف الخيط واخرج منهم تاني. بكرر خيط البداية معايا اهو. بدخل في الحلقة التالتة اللي في الخلف اهي. لو ضيقة شديها بايديكي مش هيحصل اي حاجة، لغاية ما توصلي انك تشتغلي فيها بكل بساطة. نتيجة ان انا بشتغل بقى في الحلقة التالتة اللي في الخلف ان حرف الفي كامل عندي ظاهر قدام هنا، حلقتين امامية وخلفية. بخلي معايا تاني حرف الخيط وبشوف الغرزة اللي هشتغلها اهي رقم 3. الحلقة التالتة ضيقة شوية، شديها لغاية ما ايه تبقى عندك الفرصة انك تشتغلي عليها كويس. هي بتبقى عاملة زي المطب كده، ضيقة شوية، لكن ايه هنشتغل عليها. انا بس بحاول ابعد عن الحلقة الخلفية لان الحلقة الخلفية بتتشد معايا بتبوظ لي الدنيا. ابتدي ادخل بداخل الحلقة اهي. مهما كانت ضيقة برضك هنشتغل عليها بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي هيكون اسهل لسبب. بصوا انا عندي هنا حرف الفي، شايفين؟ نبعد بس دي كده. حرف الفي حلقة امامية وحلقة خلفية، ومطب الغرزة هتبصوا تلاقوا اهو سهلة جدا، مختلفة عن السطر اللي فات طبعا. اهي مطب الغرزة اهو هيكون سهل علينا ان احنا نبتدي نشتغل عليه. وبكرر بقى السطر عندي كله اني بشغل، بسيب الحلقة الامامية وبسيب الحلقة الخلفية، وبدخل في المطب اللي هو طبعا الحلقة رقم 3 من غرزتي اهي. كل مرة طبعا هتبتدي الحلقة توسع معايا وهبتدي اشتغل عليها بكل سلاسة وبكل بساطة وكل سهولة، وابتدي ادخل داخل الحلقة. بس انا عايزة طبعا الحلقة كاملة فيها عدد الفتلات المبرومة على بعضها كاملة. هسحب الخيط وهخرج من تحتها معايا حلقتين، هلف خيط واخرج منهم. بصوا يا بنات هتبتدي طبعا غرزة الحشو عندي تظهر، وعندي حرف الفي ضلع امامي وضلع خلفي واضحين جدا وبارزين عندي من الامام. هكمل السطر كله بنفس اللون بنفس الطريقة في الحلقة الثالثة اللي في الخلف وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر في اخر حلقتين من اخر غرزة موجودة عندي. ببتدي اسحب لون جديد من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. بروح لاول غرزة اشتغلناها تحت حرف الفي،
وبدخل واخلي معايا اطراف الخيوط. هخلي معايا اللون الاصفر بس عشان اخفيه، لكن اللون التاني بسيبه لاني ببتدي اسحبه في مرحلة تانية. برتفع سلسلة، وكالمعتاد بنشتغل في الحلقة الثالثة نوضح اكتر. يمكن اللون السطر اللي فات ما كانش واضح اكتر. عندي هنا يا بنات هرفع بس الخيط شوية. زي ما احنا شايفين حرف الفي بيكون فيه ضلع امامي وضلع خلفي، فرونت لوب اهو والباك لوب اهو. تمام. لما ما اجي اميل الشغل بتاعي بالشكل ده بيكون عندي الحلقة امامية وحلقة خلفية والمطب اللي في الخلف اهو. بصوا يا بنات اوضح بالابرة دي. المطب ده لما باجي ارفع الحلقة دي الحلقة التالتة، عندي امامية خلفية. الحلقة التالتة اللي هي المطب اللي في الخلف شايفينه، اللي هي بصوا هتحسوا ان هي محزمة او رابطة الجزء اللي بعد حرف الفي نفسه. بعد الحلقة الخلفية هتبصوا تلاقوا ايه المطب لكل غرزة معانا في الخلف. واضحة اظن في اللون دوت، وواضحة كل الحلقات موجودة معايا. هبتدي بقى اسحب اللون الجديد. اشوف عندي الحلقة لأول غرزة المطب عندي او الحلقة التالتة فين اهي بالشكل ده. هنا خلي معايا الخيط ده هنا. مش هيحصل حاجة لما تكون معاكي حاجة تساعدك انك تشتغلي، ترفعي الحلقة لنفسك بيها. الابرة اهي برفع بيها المطب شوية وابتدي اشتغل غرزتي. ادخل داخل الحلقة اللي هي الحلقة التالتة. طبعا هي اول غرزة عامة بتكون صعبة شوية، لكن بعد كده الشغل ايه بيكون مفيهوش مشكلة كده. تمام. بلف الخيط واسحب واخرج معايا على الابرة كده حلقتين، هلف الخيط واخرج منه تاني. بخلي معايا الخيط بدخل في الحلقة التالتة اهي يا بنات. بصوا في الخلف المطبل في الخلف ده. انا بس عشان خيط البداية هعمل لكم دوشة وهيلخبطكم شوية، فانا هبعده شوية. اهي الغرزة اللي هشتغلها رقم 2 اهي. برفع الحلقة التالتة اللي في الخلف وابتدي ادخل اشتغل فيها. ادخل اسحب الخيط واخرج. خيط البداية انا قلت لكم عامل مشكلة شوية لغاية ما بخفيه خالص. طبعا معايا حلقتين بلف خيط واخرج منهم، وهكذا خيط البداية هنا اهو. الحلقة التالتة اللي في الخلف واحدة واحدة بنحاول ندخل فيها بالشكل ده، لكن اخد بالي ان انا ما بسحبش اي حاجة من الضلعين، الضلع الامامي والضلع الخلفي زي ما هما. بدخل بس في الحلقة التالتة وبشتغل زي ما احنا شايفين. بصوا لما باجي اشتغل هتبصوا تلاقوا ايه. انا عندي طبعا السطر الاولاني اللي كان بغرزة الحشو وحرف الفي كامل ليه اهو، ضلع امامي وضلع خلفي. السطر الجديد ضلع امامي وضلع خلفي واضحين عندي ومفيش فيهم ايه حاجة متدارية خالص، بالعكس ان انا معايا الضلعين باينين، وكمان شكل الغرزة ايه واضح عندي. طبعا المكان اللي اشتغلت فيه هنا من تحت. بكمل السطر ده بنفس اللون، وبعد كده ارجع اسحب اللون اللي هو طبعا الاساسي للطاقية واشتغل السطر التالت، وبعد كده ارجع اسحب لونين، اشتغل باللون ده مرة وباللون ده مرة، وبعد كده تاني بسحب اللون الاساسي واشتغل اخر سطر بيه. يعني بشتغل كده سطرين والتالت بيكون من نفس لون الطاقية، وارجع سطرين مختلفين وبعد كده التالت بيكون من نفس الطاقية. هكمل السطر ده وكمان 4 سطور بعد منه، وارجع لكم نشوف الطاقية بتاعتنا شكلها ايه مع بعض. رجعت لكم تاني في السطر اللي قبل الاخير وحولت الشغل لغرزة نصف عمود عشان برضك نشوف الطريقة اللي بنشتغل بيها غرزة النصف عمود ازاي. لكن انتوا طبعا يا بتشتغلوا بغرزة نصف عمود مباشرة كل السطور، او بتشتغلوا بغرزة حشو زي ما احنا ايه اشتغلنا اول 3 سطور مع بعض. عاوزة اوريكم بس الفرق ما بين الغرزتين. زي ما احنا شايفين ال3 سطور دول اللي هما طبعا بلون الايس كاب وباللون الازرق واللون الاصفر او المستردة كانوا بغرزة الحشو. شايفين الفراغات اللي ما بينهم؟ بصوا يعني عندي حرف الفي هنا وحرف الفي حرف الفي، الفراغات اللي ما بينهم تكاد تكون مش باينة خالص، مفيش عندي فراغات. السطر ده والسطر ده زي ما احنا شايفين، بصوا حرف الفي اهو حرف الفي اهو
يعني انا اشتغلت جزء من السطر هنا، لكن عندي الغرزة بتكون مدياني فراغات طبعا، وده بيكون ارتفاع غرزة النصف عمود نفسها زي ما احنا شايفين. فايهما تفضلين، انك تشتغلي بغرزة الحشو او غرزة النصف عمود؟ زي ما انت حابة. غرزة الحشو بتكون صعبة شوية في الشغل، لكن بتدينا مسافات ضيقة زي ما احنا شايفين. اذا كنت حابة المسافات ضيقة وكل اللي يبان عندك هو ايه، حرف الفي بس، وطبعا دي بتكون احلى. لو حابة تشتغلي بغرزة النصف عمود بتكون اسهل، لكن بتكون مسافتها ما بين كل حرف في وحرف في بتكون اوسع. انا بلف الخيط، بيكون عندي على الابره حلقة، بلف الخيط لفة واحدة بقى معايا حلقتين. عندي حرف الفي اهو، في حلقة امامية وحلقة خلفية ماليش علاقة بيهم، بميلهم بالشكل ده. وعندي في الخلف حلقة تالتة، اللي هي طبعا الحلقة التالتة لينا في شغلنا. بسحب الخيط واخرج منها، وحرف الفي زي ما احنا شايفين ضلعين اهم. بصوا انا اشتغلت خلاص في الحلقة التالتة، وعندي الضلع الامامي والخلفي من قدام اهم بارزين زي ما هما. في الحلقة دي الف الخيط واخرج من الثلاث حلقات، هلف الخيط. عندي حرف الفي اهو، الحلقة الامامية والحلقة الخلفية، وفي في الخلف عندي الحلقة التالتة اهي اللي بتكون عندي في الخلف. بدخل اسحب الخيط واخرج منها. بعد ما اشتغلت بيكون معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم. بعد ما بشتغل غرزتي بيكون عندي حرف الفي كامل بنفس الشكل ده، وبكمل بقى السطر اللي جاي بنفس الطريقة. في النهاية طبعا بيكون شكل شغلي زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. بصوا يا بنات، زي ما قلنا مع بعض، ده طبعا الجزء اللي اشتغلته بغرزة الحشو سنجل كروشيه، وهنا ده الجزء اللي اشتغلته بغرزة النصف عمود هاف دبل كروشيه. ايهم متفضلين؟ طبعا بنكمل السطر الاخير بنفس الطريقة، بس طبعا انا هفك السطرين دول والسطر الجزء اللي انا اشتغلته من السطر باللون المستردة، وارجع تاني اشتغل كله بغرزة الحشو علشان يكون كله عندي ارتفاع واحد. لو انت حابة تشتغلي بغرزة نصف عمود يبقى من بداية السطور بتشتغلي بغرزة النصف عمود. مش هطول عليكم، دي كانت فكرة الفيديو معانا النهاردة. اتمنى تكون فكرة سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس امرا، اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك شير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.